طاعة الوالدين. طاعتي للوالدين رمز أخلاق ودين، والتزام ويقين بسناهدي الأمين. فإله العالمين قد دعانا أجمعين من بنات وبنين لاحترام الوالدين، فهما رمز حنين وعطاء كل حين، كل بار بهما في جنان الخالدين. طاعتي للوالدين واجب عندي ثمين، فإني اليوم مدين لهما طول السنين. طاعة الوالدين. طاعتي للوالدين رمز أخلاق ودين، والتزام ويقين بسناهدي الأمين. فإله العالمين قد دعانا أجمعين من بنات وبنين لاحترام الوالدين، فهما رمز حنين وعطاء كل حين، كل بار بهما في جنان الخالدين. طاعتي للوالدين واجب عندي ثمين، فإني اليوم مدين لهما طول السنين.